بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بحضراتكم في قناة شعاع البيع في الاسكندرية في مدينة 6 اكتوبر العجم شاطئ النخيل. هنقدم النهارده لحضراتكم عرض مميز جدا، شقه بالطابق الرابع علوي بالفرش والاجهزة بسعر مميز جدا، بسعر 290 الف. نطلع مع بعض نتفرج على العرض. بسم الله الرحمن الرحيم. مدخل الشقة، عداد الكهرباء الخاص بالشقه. بسم الله الرحمن الرحيم. مطبخ أمريكاني، شقة بالفرش والأجهزة، ريسبشن، غرف النوم، أول غرفة، الغرفة الثانية، بسم الله ما شاء الله. البلكونة، الرؤية من البلكونة، موقع ممتاز بجوار أسواق فتح الله والشارع الرئيسي. بسم الله ما شاء الله، رؤية ممتازة وموقع ممتاز. شقة مسجلة كاملة المرافق، مية وكهرباء. حمام، بسم الله ما شاء الله. وبكده بيكون عرضنا اكتمل. نتكلم مع بعض على تفاصيل الوحدة بالكامل. عرضنا النهارده من قناة شوال البيع في الاسكندرية في مدينة 6 اكتوبر العجمي شاطئ النخيل. بنقدم لحضراتكم شقة بالطابق الرابع علوي، موجود اسانسير بالفرش والاجهزة، مكونة من غرفتين نوم وحمام ومطبخ وريسبشن وفرندا على الشارع، في موقع ممتاز بجوار اسواق فتح الله وبجوار جميع الخدمات. بسم الله ما شاء الله. تصلح للإقامة أو المصيف، مساحة 85 متر. البيع بالفرش والأجهزة. السعر الإجمالي للشقة 290 ألف، قابل للتفاوض والاستلام فوري. بسم الله ما شاء الله. عرضنا النهاردة مميز وجميل جدا، شقة بسعر مميز. بسم الله ما شاء الله، ربنا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. شقة مسجلة كاملة المرافق، مية وكهرباء، بنستلم آخر فواتير كهرباء ومية بتاريخ اليوم. بسم الله ما شاء الله، ربنا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. داخل المكان كان معكم أبو محمد صاحب قناة شوال البيع في الإسكندرية في مدينة 6 أكتوبر العجم شاطئ النخيل. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعمونا بلايك والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد ومميز مع شوال البيع في الإسكندرية. نشوفكم إن شاء الله على خير في عرض جديد وشقة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.